يتكلم والله، يتكلم أمام الناس، يتكلم. يعني شيخ الأزهر الشريف مثلا، أنا أقول والله العظيم الله يحفظ الله يحفظ، كيف هو يتكلم أمام الناس؟ هو قال هذا الإرهابيون. طبعا هذه الأعمال أعمال الإرهابية الصهيونية، الصهيونية هم يظلمون. وأيضا قوله يعني شهيرة جدا في هذا العالم في هذا الوقت: كل احتلال إلى الزوال، كل احتلال إلى الزوال. يعني شيخ الأزهر وشيوخ الأزهر